انا البنات رجعت معكم من بعد ما كملت هاد الخدمة كما قلت لكم، كملت الكتف. دابا غنبداو نجيو نصايبو الكم ان شاء الله. هذا هو الكم ديالنا، ها هو راه كففتو. نحاول ناخذ منه هذا القياس هذا نص سنتيم، ناخذ نفس العبار البنات في الجلابه كلها، ناخذ منها بحال هكا من نبغيو نكفوها. هي دابا كففت الكم ديالي، غنبداو دابا نلصقوه ان شاء الله. انا غنهز دابا الكم من هنا غنلاصقو، ندير ليه بحال هكا باش نعرف الوسط ديال الكم فين جا، باش نعلمو باش نبدا الخدمة ان شاء الله. جينا هنا من الوسط، هاي انا دابا درت ليه بحال هكا، انا قديته من هنا وجاني الوسط هنا. ها هي، هذه هي البلاصة الوسط هنا، نهز ونخشيو فيها البره باش نعلموها، هي باش ما يجيناش الكم راجل. هذه هي الوسط غنديرو فيه البره ونجيو نسرحوه هنا البنات. ها هو كما كتشوفوا، حنا علمنا الوسط غيجي هنا، غيجي ملاقي مع هاد الملاقيه ديال الكتف. ها هي هادي راه فوق الكتف، وهنا الكم، ها هي غنلاصقوه معاها. ها هي الدورة ديال الكم من هاد الجهة، غنخدمو هاد الجهة هي الاولى، نعاود نرجعو نخدمو هاد الجهة حتى هي. ها هي البنات، نتمنى يكون الشرح واضح لكم. انا دابا غندير الخيط، ندير الخيط في البره ونكمل معاكم. ها هي البنات، من بعد ما خشيت ركبت الخيط ها هو في البره، لما درنا البرة علمنا هاد البلاصة الوسطانيه، هنا غنثبتو فيها الخيط باش كتبقى معلمه لينا. هي دابا هذا هو الوسط دابا ديالكم، غنحاولوا نجيبوه هنا مع الخدمة ديال الكتف. ها هو البنات، غنلاقيو دابا ان شاء الله نبداو. البنات حنا غنضرب هنايا، غنجي لهاد الرويص هذا هنا نضربو فيه، هي نخشيو البرا تحت الخيط، نديرو الدائرة ديالنا. نحاولوا نقادوها البنات باش ما يتراجلش لينا، نجي نفس العبار. ها هي نحاولوا نزيرو هاد الملاقي هادي، كنخليو واحد الخويط صغيور فين نضربو الغرزه الاولى وصافي. ها هي دابا نرجعو نضربو في هاد الخيط هذا، نخشيو البرا تحت الخيط. حنا جايين مهودين دابا، ما كتكونش عندنا الدائرة كيف ما قلت لكم، غنديروها لراسنا. ها هي البنات، نصيرو نضربو في الجهة الاخرى ديال الكم، هي نخشيو البرا تحت الخيط، نديرو الدائرة، نجر حاولوا كما قلت لكم تهزوا لكم قادوه وتجروا باش تعرفوا الوصف فين جا، وتخشيو فيها البرا، تعلموا البلاصة الوسطانيه باش تكادوا، باش تجيكم ملي تساليو لكم يجيكم هو هذاك، ما يجيكمش مراشل. هي دابا غنمشيو لهاد العوينة اللي عندنا في هاد الرانطه اللي درنا، هذه هي الملاقي هذه اللي درنا في الكتف. غنمشيو لهاد العوينة هذه باش غنشاركوها دابا، نلاقيوها مع هاد الملاقيه اللي غندورو بها الكتف، غندورو بها الكم. ها هي نلاقيوها معاه. هي دابا نخشيو البرا هذيك العوينة ديال الملاقيه ديال الكتف، هاي نخشيو البرا ونجرجو، نحاولوا نزيرو البنات باش تجينا الملاقيه رقيقه. ونخشيو دابا البرا في هاد العوينة هادي. كنتمنى البنات تكون واضحة لكم وكتبان لكم. ها هي نجرو. الخيط ونحاولوا نقادو بصبعنا. هاد الجوج هادو ديما كنعاونو بهم، كنزيرو بهم الخدمه. دابا نضرب في هاد الجهة ديال الكم. هاي كما قلت لكم نحاولوا نزير باش تجينا ملاقيه ديالنا قاده. هي نضربوا في هاد العوينة هادي. دابا غنجيو نضربو في هاد الرويز ديال الثوب من هاد الجهة، هاي نضربو هنايا ونحاولوا نزيرو الخدمة باش تجمع، باش ما تبقاش عندنا مرخيه. ها هي البنات كيفاش كتجي. ها هي دابا نضربو في هاد العوينة هادي، نمشيو نكملو بالملاقيه. تندورو الجهة ديال الكم كاملة من هاد الجهة، ندورو حتى لتحت. ها هي البنات، وعاد نرجعو نديرو الجهة الاخرى حتى هي. يعني دابا نبقاو خدامين نديرو الملاقيه ديالنا. نضربو في هاد العوينة هادي. كما قلت لكم البنات نوصيكم ديما زيروا الخدمة، ديما بهاد الصبعان هادو كتجروا لهاد الجهة بحال هكا باش كتزيروا الخدمة، باش كتجيكم رقيقه. نحاولوا البنات نضربوا دقات بحال باش ما يتراجلش لينا الثوب، ما ناكلوش من هاد الجهة بزاف وهاد الجهة شوية، يكونوا الدقات عندنا بحال كما كتشوفوا البنات باش ما يراجلش لينا الثوب كما قلت لكم. يكونوا الدقة اللي كتضربوا في هذيك الجهة بحال الدقة اللي كتضربوا من الجهة الاخرى باش يجينا العبار هو هذاك. حيت شحال من وحده كتقول لك كيجيني الثوب مراجل، هي كتكون اما من عند الخياط، كاين حتى الخياط اللي كيخلي الثوب كيخليه مراجل، ما كيكونش الفصاله زوينة، كيجيك هذاك الثوب مراجل ملي كتخدمي. كاينه اللي ما كتكون من الخدمة، خدمة ملي كتخدمي كتضربي في جهة كتضربي فيها بزاف كتبعدي الدقات، والجهة الاخرى كتقربي الدقات ما كتبعديش، وهكا كيجيك الثوب مراجل. شحال من وحده كتقول لي راه كتجيني الخدمة مراجله، كيشط لها الثوب اما في الكوم اما في الكتاف، المهم كتجيها جهة ناقصه وجهه زايدة. انا كما قلت لكم كيكون ال défaut اما من عند الخياط اما من الخدمة، ملي كتخدمي كتضربي الدقات ماشي مقادي. تحاولوا تردوا البال، تخدموا شوية وتقيسوا البلاصة الثوب واش باقي بحال قد ولا لا، حيت كتخدمي واحد المسافة وكترجعي تشدي الثوب كتقيسي كتشوفي واش العبار هو هذاك باقي هو هذاك ولا لا. باش الا لقيتيه ماشي هو هذاك تحاولي تقادي الدقات، تشربي الثوب من الجهة اللي كانت عندك زايدة تشربي فيها الثوب، والجهة اللي عندك ناقصه تحاولي تضربي فيها دقات صغار تيتقاد لك. صافي هما البنات راني كنخدمها بحال هكا الملاقيه حتى كنكمل الجهة كاملة ديال الجهة النص التحتاني ديال الكم. صافي وترجعي تاني تكملي الجهة الاخرى. انا غنخدم ان شاء الله تنكمل هاد الجهة هادي ونرجع معكم نوريكم الطريقة كيفاش تبداو تاني الجهة الاخرى ان شاء الله. نخدم معكم دقه دقه. بالنسبة للبنات اللي يلاه كيتعلموا خدمت معكم الكتف فوق الكتف، ونخدم معكم هاد الكم ان شاء الله. ومن التحت كاين اللي كيخدموا غير بالملاقيه ديال الزيرو، ان شاء الله ملي غنوصلوا انا غنوريكم. كاين اللي كيدير ليه هاد الملاقيه يعني حيت لتحت ديالكم ما كيبانش. كاينه اللي كتخدموها بال zéro، وكاينه اللي كتبغي الا كانت الخدمة ديال شي cliente كاين اللي كتبغي تخدميه ليها بالرانطه، الا كانت غير ديالك راه تقدر تخدميه. الا بغيتي تخدميها بالخدمة ديال ال zéro من التحت ما كتبانش. المهم البنات ملي غنوصلوا ان شاء الله انا نوريكم كيفاش. انا دابا بقيت غادا معاكم بحال هكا ان شاء الله. يلا نخليكم باش ما يجيكمش الدريات الفيديو طويل، راه باينة غيجي طويل. مع غنخدم معاكم دقه دقه ان شاء الله. نحاول نقص منه نوريكم هاد الحاجة اللي مهمة. ها هي البنات كتجي الخدمة بحال هكا، هي كتشوف كما تشوفوا الملاقيه ديالنا. هي انا غنكمل هاد الجهة هادي ونرجع معكم ونوريكم هاد الجهة حتى هي ان شاء الله. ها هي البنات من بعد ما كملت هاد التركيز هاد الجهة هذا النص ديالو، ها هو كتجي بهاد الطريقة هادي. انا كملتها، هي ما عندي لا décalage لا والو، هي بحال بقات نص سنتيم. انا نخدم معكم هاد الجهة نوريكم هاد الجهة حتى هي ان شاء الله.